أحمد الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء وأساتذة الأفاضل، بهذه المناسبة السارة الميمونة يتدفق قلبي بالبهجة والمسرة والسرور والحبور، يعني بانعقاد الحفلة للأناشيد العربية. فأبدأ الحفلة بتلاوة القرآن الكريم، فأدعو الأخ المقري عبد الله زبير أن يأتي ويتلو ما يتيسر له من القرآن الكريم. الإخوان، أولا أتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى ربنا الرحمن، ثم أتقدم بباقة من الأزهار والرياحين للشكر والامتنان في خدمة أساتذتنا الأفاضل الأستاذ الدكتور محمد فرمان الندوي حفظه الله ورعاه، والأستاذ الفاضل الأستاذ أبو بكر الصديق حفظه الله ورعاه، وفي خدمتكم أيها الفضلاء. أنتم تعلمون حسنا أن النادي العربي في هذا العام رتب لنا سلسلة بديعة وحفلة مبتكرة وبديعة من سلسلة المسابقات، يعني مسابقة الأناشيد العربية، نظرا إلى أهميتها وعظمتها في الماضي والحال أيضا. أيها الإخوان، وهكذا نظرا إلى الاعتناء الخاص بها للصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، والتابعين العظام في القرون المشهود لها بالخير. وهذه المسابقة من جميع الناحية تدل على الحب للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهكذا للصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. يعني في هذه المسابقة وفي هذه الحفلة تنشد الأبيات في شأن النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، يعني المساهمون ينشدون أبياتا في شأن النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. وهكذا هذه المسابقة وهذه الحفلة الميمونة لنا محفوفة ومحشوة بالدرر واللآلي من جميع الناحية، يعني باللغة العربية أيضا. أيها الإخوان، فأبدأ الحفلة بدون أي تطويل وتمهيد نظرا إلى قلة الوقت، فأدعو المساهم الأول، يعني المنشد الأول عبد الناصر، أن يأتي وينشد أبياتا في شأن النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا كان في هديه منهجا وسطا كان تسعده بسمة البسطاء سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديك الصلاة عليه والسلام عليه مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا. السلام عليكم. محمد صفوان أن يأتي وينشد أبيات. السلام عليكم ورحمة الله. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله عفت ذات الأصابع فالجوار إلى عذراء منزلها خلاء ديار من بني الحسحاس قفر تعفيها الروامس والسماء وكانت لا يزال بها أنيس خلال مروجها نعم وشهاء فدع هذا ولكن من لطيف يؤرقني إذا ذهب العشاء لشعثاء التي قد تيمته فليس لقلبه منها شفاء كأن سبيئة من بيت رأس يكون مزاجها عسل وماء إذا ما الأشربات ذكرن يوما فهن لطيب الراح الفداء نوليها الملامة إن ألمنا إذا ما كان مغص أو لحاء ونشربها فتتركنا ملوكا وأسدا ما ينهنهنا اللقاء يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله وأحسن منك لم تر قط عين
عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. السلام عليكم. فرحان الله سيفي أن يأتي وينشد أبياتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه. للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. كان في هديه منهجا وسطاقا كانت تسعده بسمة البسطاء. سيد في الكرم قمة في العطاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. السلام عليكم. محمد ثمامة أن يأتي وينشد أبياتا. أسجد كمال فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه
لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كان تسعده بسمة البسطاء سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. السلام عليكم. أسجد كمال أن يأتي وينشد أبياتا عاد القيوم فليستعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبيل الدموع سبيل مريح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جرح الكسير الجريح وينشت ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهر طريح تقال العثار عظام به يغدو الهوى ككبش ضبيح بذكر الإله تطيب الحياة بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح
يسعك الفضاء الرحيب الفسيح ترترجل بصوت وخيل ترترجل بصوت وخيل فما لك في الأرض درب فسيح إلى الله عدنا وبالله لذنا ليطوى زمان بئيث شحيح ليطوى زمان بئيث شحيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. السلام عليكم. عاد القيوم أن يأتي ويقدم الأبيات شوكة رسول فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان اتلوا السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر اتلوا السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان أبدا لا يعلوه كتاب أبدا لا يمحو سراب أبدا لا يمحو كتاب أبدا لا يمحو سراب أنزله رب وهاب رب تواب رحمن أنزله رب وهاب رب تواب الرحمن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن اتلوا المصحف فجرا عصرا تعشق روحك هذا الذكرى اتلوا المصحف فجرا عصرا تعشق روحك هذا الذكرى تلك الخير وتلك الأجر
تلك الخير وتلك الأجر، تلك الخير وتلك الأجر وتحرر فيه الإنسان، تلك الخير وتلك الأجر وتحرر فيه الإنسان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. ذو القرنين أن يأتي وينشد أبياتا. محمد انتخاب فليستعد. نسمات هواك لها أرجو، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا منها خرجوا. دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا منها خرجوا. قوم فعلوا خيرا فعلوا، قوم فعلوا خيرا فعلوا، وعلى درج العليا درجوا. نسمات هواك لها أرجو، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. يا مدعيا لطريقهم بادر فطريقك منعرج. يا مدعيا لطريقهم بادر فطريقك منعرج. تهوى المولى وتنام الليل، تهوى المولى وتنام الليل، لعمرك ذا فعل سمج. نسمات هواك لها أرجو، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. شربوا بكؤوس تفكرهم من سرف هواك وما مزجوا. شربوا بكؤوس تفكرهم من سرف هواك وما مزجوا. فهموا المعنى فهموا معنا، فهموا المعنى فهموا معنا. وبذكر الله له اللهج. نسمات هواك لها أرجو، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. وعلى أنغام محبتنا سار العشاق وقد نهجوا. فمتى
بوصالك يا آملي فمتى بوصالك يا آملي ألحان الحب ألحان الحب ألحان الحب لها الهزج نسمات هواك لها أرجو تحيا وتعيش بها المهج ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. السلام. محمد انتخاب أن يأتي وينشد أبياتا رحمة الله فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. عفت ذات الأصابع فالجباء إلى عذراء منزلها خلاء ديار من بني الحسحاس قفر تعفيها الرغامس والسماء. يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. وكانت لا يزال بها أنيس خلال مروجها نعم وشاء فدع هذا ولكن من لطيف يورقني إذا ذهب العشاء. يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. لشعثاء التي قد تيمته فليس لقلبه منها شفاء كأن سبية من بين رأس يكون مزاجها عسل وماء. يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا يا سيدنا ومولانا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. السلام عليكم. رحمة الله. فيزان أكمل أن يأتي وينشد أبياتا عمر فاروق فليستعد.
السلام عليكم. يا ربنا ارحم لنا، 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 يا ربنا ارحم لنا. نسخا لأديان مضات قرآنه برهاننا، نسخا لأديان مضات إذ جاءنا أحكامه، إذ جاءنا أحكامه. كل الصحف صار العدم. الله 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 الله. يا ربنا ارحم لنا، يا ربنا ارحم لنا. أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى، أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى. طوبى لأهل بلدة، طوبى لأهل بلدة فيها النبي المحتشم. الله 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 الله. يا ربنا ارحم لنا، يا ربنا ارحم لنا. السلام عليكم. عمر فاروق أن يأتي وينشد أبياتا. محمد توفيق فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. أتل السطر وراء السطر، والقرآن ربيع العمر. أتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يمحوه سراب. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يمحوه سراب.
أنزله رب وهاب رب تواب رحمن أنزله رب وهاب رب تواب رحمن أنزله رب وهاب رب تواب رحمن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح محمد توفيق أن يأتي وينشد أبياتا أحمد ياسين فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أساتذتي الأجلة وإخوتي في الله، يسرني ويسعدني أن أنشد أمامكم نشيدة عربية رائعة، فالمرجو منكم الاستماع. أحييكم وبالأشواق نآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم وبالأشواق نآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم وبالأشواق نآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. عصافير من الخلد تورد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم. عصافير من الخلد تورد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم. أحييكم وبالأشواق نآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. أحييكم وبالأشواق نآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. فيا أهلا ويا مرحا حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحا حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. أحييكم وبالأشواق نآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. أحييكم وبالأشواق نآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
شيخ عبد الله أن يأتي وينشد أبياتا. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا. رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق ازدانا، وبه ظهر الحق وبانا. برسول الله برسول الله. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا، لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله. شلت أيد بتماديها قد حفرت قبرا يحويها، فيما قد رسمت هادينا. ورسول الله ورسول الله. وقلوب أبدا لا تنسى، وقلوب أبدا لا تنسى. من أصلحها فغدت ترسى، سهما رمحا سيفا قوسا لرسول الله لرسول الله. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله يا غرب اعتبر بماضينا، كم دسنا رؤوس أعادينا، وسنمضي اليوم كماضينا لرسول الله لرسول الله. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله. السلام عليكم. أيها الإخوان، هنا انتهت سلسلة المساهمين، وفي الختام أدعو وألتمس من رئيس هذه الحفلة الأستاذ ظفر الدين الندوي حفظه الله ورعاه أن يشرفنا بتحفة قيمة ثمينة نادرة لألفاظه وكلماته وتعبيراته المحفوفة بالدرر واللآل من العلم والحكمة والأدب والنصيحة الهادية إلى الإنشاد للأناشيد العربية. طيب، الآن سنعلن النتائج.
الفائز الأول من تتوقعون؟ أجيبوا يا شباب، نريد منكم كل واحد يتوقع نفسه. طيب، اسمه الله سبحانه وتعالى أيها الإخوة ذكر عن 7 أشخاص النبي صلى الله عليه وسلم الذين يظلهم الله تحت ظل عرشه. أول واحد من هو؟ اسمه يبدأ بهذا الحرف. عرفتم؟ الملك العادل يا شباب، ما شاء الله والله. عادل قيوم، أين هو عادل؟ يا سلام، ذهب للأذان، هو المؤذن، يستاهل ما شاء الله. الثاني أنتم تعرفون الذي يوفقه الله عز وجل للعمل الصالح فهو ما شاء الله فائز فائق دائما. فمن تتوقعون؟ محمد توفيق الثاني، ما شاء الله موفق، بارك الله فيك. والثالث اشترك الاثنان في الجائزة الثالثة. ما رأيكم من سيكون؟ ذو القرنين وعمر فاروق. فهنيئا للفائزين وهنيئا لمن شارك في هذه المسابقة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم. ما شاء الله، شكرا لكم على حضوركم واستماعكم، بارك الله فيكم. وفي الختام أتقدم